زمن نقول فيه يا سلام يعد ما لاح برق في سماه، يا العاطف يا حزام الرفيق المبتلي، هذا صوت الزهم والزهم طول مداه، لا تخلون العاطف ترى الذيب يعود وحلكم لمن عود الذيب ما عيل عشاه، والعفا من عجب عيكم في المذنب ما عليكم زود، حلكم لمن عود الذيب ما عيل عشاه، والعفا من عجب عيكم في المذنب، قدمنا شيخاننا حد سيف في شباه، ترتد عبان ثارة رجال مرة بقوي ولا بس. السلام عليكم، مساكم الله بالخير، الله لا يهينكم. علومنا عفاف، ربعكم العافان ال سعد، ما عليكم زود. نايب العافان، نواب خذ العافان، والحاضر منهم يسد عن الغايب، راحوا منكم وعيونهم صوب، ولهم مرتاحين منكم يا ربع. واليوم اقبلنا عليكم بمثنوي، جايينكم ب100,000 عليكم. والله ما نشوفها شوي، لكن احنا لكم اليوم ودوم، هذه علومنا وعفاف. ابغى شباب صفكم واضح ومدكم واضح، وانتم واقفين يا محمد. بيض الله وجيهكم، بيض الشيعة الله المعطلين، انتم حزام ظفر، بيض الله وجيهكم. ارحبوا.